SMT on a بيبدا un 4x4 mythique, le tout nouveau Jeep Wrangler, Gilles الرابعة. Let's go. وصلنا دوك لليس انترنا اليوم في اوتو برو موديل كيما ما عادش نلقاو منه برشا ان 4x4 اوثنتيك ماهوش ان اس يو في دو لوكس نحكيو هوني على ان فري 4x4 مربع اي بيرفورمون جيل الرابع نتاع جيب رونغلر. هو الجيل خرج في عام 87 وكل 10 سنين عوضوه 97 2007 واليوم جيل الرابع نوتر اسي دونك يوري دفي طويله للرانجلر كي نعرفوا اللي في العاده موديل يتبدل كل 6 سنين. وهذاك لو شارم وقوه الرانجلر اللي يخليه يتقل من الغزره الاولى من اول جينيراسيون حافظ على نفس الديزاين. نفسه دونك اما صار اون ميز اجور بلوز افونغارديست نلقاو كالعاده الكالندر على 7 ترو هذه اما عرضوا فيها الكابو مخدوم اكثر باللي بريز دير ماهمش زينه يصلحوا باش يخرجوا سخانه الموتور خاصه اون مود تو تيران تري اوتيل وخموا زاد على لي بيرفورمانس بالديزاين هذا كيما الباربريز اللي مايل اكثر من قبل يزيد في الايروديناميزم نتاع الكربه وفي نفس الوقت يطيح في الاستهلاك نتاعها. Il y a beaucoup de possibilités donc, châssis court, châssis long, il est موجود في تونس la possibilité باش نهبطوا الباربريز نحيو بيبان الكهرباء ولا كيما هوني نحيو السقف. روستيك اي اوثنتيك دونك هذاك كيما قلت لكم اللي يعجب في الجيب رونغلور كيما لوفرتور نتاع الكابو هوني لي شارنيير نتاع البيبان اللي ظاهرين. لا روت سكور من التالي ان كلاسيك نلقاو هوني باغ كونت اخر تكنولوجيا لي ميزاجور la caméra de recul. On a l'ouverture de le coffre en deux parties, une signature Jeep Wrangler. Donc modèle جديد 100% كما فهمتوني عندنا دو فينيسيون في سوق التونسية الصغار اللي نجربوا فيها اليوم واللي تمثل لا فيرسيون هو دو جام والروبيكون اللي عندها دي كاباسيتي دو فرانشيسمون اقوى دي كاركتيرستيك تكنيك قويين كيما الديفيرونسيال ولا لي زيكستريميتي نتاع البارشوك نجموا يتنحاو باش نتعداو وين نحبوا. تحسنت في كل شيء من برا وخاصة من الداخل وين نلقاو هوني لي ديرنيير تكنولوجي ان غران اكران تاكتيل 8.4 بوس قدام السائق عندنا زاده ان اكران كولور السمات الكل موجودين على الفينيسيون هذه اون ليميتد كاميرا دو ريكول لي سياج en cuir ريغلاج مش الكتريك تبقى اون فواتور روستيك مثلا هوني عندنا اون لانيير باش نريغلو لانكلينيزون نتاع الكراسي وحاجه غير عاديه ما تمشي مع لي جيب اللي مصنوعين بور لي كونديسيون اكستريم الداخليني هذا الكل étanche ينجم يتبل ولا يتغسل الكل من غير ما يصير له شيء. عندنا دوك هوني لا بارتي ميديا وين نلقاو دي بور USB 3 زاده هوني دو بتيت بواط خاطر الكهرباء دوبل بون دوك بوات دي فيتاس نتاع المود اوف رود وهوني البواط اوتوماتيك نتاعنا العاديه افيك دي زوماج كيما تعرف تخدمهم تجيب دي بتي كلان دوي كيما هوني عندنا اللوغو تاع الويديس. Alors ce nouveau Wrangler جربت وانا عم ناول dans des conditions extrêmes بهدني قد ما يوقفوا شيء les capacités de franchissement اللي عطاوه اسمه le Wrangler la référence en mode tout terrain. انا جربته en 4 cylindres اليوم في تونس عندنا un V6 3 litres 6 اللي عنده تقريبا 300 زيله 284 بالضبط. دونك قوي برشا لي زاكسيليراسيون هايلين يجيو
دوب ما نحبوا. بالدوبل بون كي نتعداو باللي باساج دو رابور قصار عندنا بيسونس قويه ياسر. رونغلور يقعد اون جيب، تو الادي ان نتاع الجيب جاي من الكرهبه هذه، من الموديل هذا بقدرات هايلين. نجمو بفضل البوات كورت ولي رابور القصار نعديو لي زوبستاكل الكل dans un régime تقريبا بالرالونتي à très bas régime. Wrangler comme un vrai 4x4 cadre motrice, donc double pont. ونجمو نتحكمو في لي بلوكاج نتاع لي بون افون اي اريير بنزله على فلسه اللي تخلي الكوبل يتقسم على الاربع جهات. ولا بعد سقناها بالسياسه تعدينا توا في طرقات اصعب، نجمو نشوفوه على الكرهبه تمسخت برشا، ما تعجبني حتى في الحاله هذه، تحسوها فريمون دون سون إليمون لي إليمون ديفيسيل. رغم اللي تعدى وين يحب المهندسين ركزوا برشا في الجيل هذا على الراحة، هوني أكثر حاجة اللي تبدلت ما تتشافش أما تتحس، نحسوا الراحة تاع اس يو في دو لوكس، ان سونوريزاسيون نقصت على قبل وسسبونسيون مرتاحة ياسر. زيد على هذا pour un confort absolu عندنا une boîte automatique ZF à 8 vitesses. ما نسمعوا كان les accélérations تاع ال V6. Ce nouveau Wrangler كيما قلت لكم برشا مرات في الحلقه، سي ان فري 4x4، ما نلقاوش منه برشا، كانوا موجودين لي ديفندر ولا لي كلاجي دي 4x4 روستيك هكا في الشكل نتاعهم في لي كاباسيتي دو فرانشيسمون، خاطر توا الديار ولاو يلوجوا اكثر الفخامه والراحه. هوني حسنوا برشا الراحه في وسط الكهرباء هذه، فخامه زاده، لي زانسير تحسنوا على قبل، عندنا بوكو دو بلاستيك دور ولاو احسن من قبل في الجوده في الكاليتي نتاعهم. بون مازالوا فما موجودين اما خير برشا. دوك جيب تحب موديل يعجب اكثر عباد، دايوغ يعجب اوسي بيان نساء كرجال اللي يحبوا لي كوندويت ان فيل ولا لي كوندويت تو تيران في الغابه في الصحراء. عنده البوليفالونس هذه خاصه سيت نوفيل جينيراسيون كما قلت لكم تحسن، اما نحسوا رواحنا دوز ان 4x4 بلانش دو بور مستويه برشا. عندنا هوني بلايص باش نشدوا حتى قدام الباساجي pour les modes tout terrain. Les conditions صعب، جودة خير من قبل، حتى من الغوفيتمون هوني تاع البلانش دو بور افي كوير بالسوربيكور ملتالي زاد بزيد فضل الركاب. وعندنا دي بريز USB اون بريز 12 فولت. عندي انا من احسن 4x4 اللي موجود في العالم، ماشي ويتحسن. كان انتوما زاده يعجبكم تنجموا تزيدوا تكتشفوا في لي شوروم ايتالكار ولا في الكونسيبت ستور اللي حكيت لكم عليه قبيله في السنتر كوميرسيال ازور سيتي.